مساء الخير، مساء العافية، مساء المحبة. شلونكم؟ شخباركم؟ إن شاء الله الكل بخير وصحة وسلامة. يا بعد روحي منورين إن شاء الله. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد كلش طاقة إيجابية، إن شاء الله ينال إعجابكم. قبل كل شي خلونا اللايك واشتراك وتعليقاتكم الحلوة خاطر استمر وياكم، وإن شاء الله راح أقضي يوم وياكم بإذن الله. هنا مثل ما جاي تشوفون راح المحكمة لحتى اشتكي على شخص. طبعا لقيت ابنه يخنق بابني وحاول يقتله، يعني كلش هيك يرجع، يعني يشيل راسه ويرجعه بالباسكل. فلهذا السبب انا سويت، قمت اجأر بالشارع، اصرخ، وبعدين رأسة ما قدرت اقتله لان عمره 15 سنة. فرأسة دخت ووعت بالقاع. فسويت انا، اجى ابويا واجى زوجي قاموا همه وصارت بعد سالفة. اي فذاك انتكب على ابوي، قال له انه انت هيك وهيك مستوي، ما اقدر احكي، وقال له انا ما مسوي هذا الشي. ابوي قايل. فرأسة اشتكينا، قلت لابوي انا لازم اشتكي عليه. قبل لا هو اشتكى علينا، يعني هو اتكب علينا بدون سبب. فانا سويت، اشتكيت انا وابويا، وطبعا بالمحكمة قلت له الا خلي دمعتك بعينك، الا اسجن ابنك وخلي دمعتك بعينك قدام الشرطة والضباط كلها. فراسة هو اشتكى، يعني هو ما مشتكي بس متانينا انه خاف احنا نشتكي عليه. فراسة هو اشتكى وجاي للبيت قال، يقول للشارعنا انه على اساس ابو عباس اشتكى وهيجي شي. المهم صارت السالفة ما تنوصف، وقمت ابكي، انا قضيتها بكي على ابني. الموقف اللي شفته بعيني ما انساه طول عمري، ومن شوفر الولد اللي يكتب ابني اذكر الشيء اللي شفته بعيني، الموقف. فالحمد لله والشكر. من حكيت هذا الحكي راسة هو ودع على ابوي، قال لا نعتذر ولازم اطيح عليك واجيب مشيه. فهو اجى غصبا عليه وطاح على ابوي، عود هو متكب علينا. وهنا مثل ما جاي تشوفون اجيت من المحكمة، لفيت راسي ونمت، قعدت العصر لقيت تمن مرقة باذنجان. تغديت والحمد لله والشكر. فهاي هنا أنا ثاني يوم رحت هم لمود طلبوا من عندي جنسيتي، وجبت غدا ثواب الشريفة بنت الحسن ناظرة أنا. اي فما قصرت، أعطتنا مرادي مشكرة من الله ومنها. فجبت لدياتي، اي فجيت من هناك همه، وجبت وياي غدا للعمال همه، صادفت عندي عمال. وهنا ثاني يوم بديت أسوي بيتزا. بنات أنا هاي طريقتي وأنت مكيفك. هنا عندي نص دوركة أو دوركة بكيفك حسب العجينة. هنا عندي نص دوركة، خليت ملعقة خمرة وملعقة شكر فقط، خلطة نسوية بس الماي دافي يكون. هنا رشة ملح عن الحلال والحرام. وهذا الطحين كنا احنا نستخدم صفر، بس ما موجود عندنا صفر، ما متوفر عندنا يعني عادي. طحين حصة أو طحين كمية. ها فكلش زين، طحين كمية كلش زين والله العظيم، كنا صفر. خبز تتخبل، أنا حتى يصير لواس بالخبزة من نخبزها. أي فبيتزا بسيطة للعشيات للجهال، واقفين عند راسي يلا سوونا يلا سوينا يا كيرة، واللي سوينا طقت روحتنا. طقت روحتنا بالبيض والجبن، احنا عشان بيض جبن فشي. بس ابويا وزوجي لا، اسوي لهم باذنجان شوي، اسوي لهم بتيتا شوي هيك شي. هنا هاي العجينة اختمرت عندنا، بس حبيت اشوفكم لين بس الجهال ها كثر يمي، ابني وبنات اخوي منها يمه ومنا شهودة قاعدة يمي. هاي عجينة بنات كلش تخبل وما تأخرت علي، يعني 5 دقايق 10 دقايق تختمر عندك. هنا هاي الصلصة بنات، هاي الصلصة حطيت شوية دهن وبصل ناعم كلش ومعجونة والتوابل، أي بهارات عندك ضيفي. تطحن بهاي الشكل راح تبعد وصلك بهاي الشكل كلش طيبة. احنا نكثر البيتزا بالصلصة هاي، يعني أكثر بيها أكثر شي. هنا صدر دجاج حمستوي بصل ناعم وسلكت، يعني حمستوي مع البهارات والكرفس، العفو يا كرفس،
شو يسمونه هو هذا قدامي، فلفل. انسى. يما وهذا هنا شو يسمونه والله نسيت، جبن. هنا كلهم واقفين يمي، هاي محضرة الجبن هي التخلي، وهاي محضرة زيت الزيتون، وابن محضر الصلصة. شو بنات طبعا هاي الصلصة اللي يشوفها يقول صدق جاهزة وأحسن من الكاتشب. أكو بيها بنات خلنا الكاتشب، بس الكاتشب تطلع روح من عنده. هاي بنت أخوي جاي تصور لي وكل ساعة أقتلها وكل ساعة أزمخ عليها، ما صور لها عدل. أنا ما عندي أسنان، كل ساعة ينكسر عندي، ما أدري ليش، حظي هذا. هنا ظلت بديت أخلي أول شي عرضيتها، وثاني شي خليت لها معشوقة خاطر شنو هو بنات ما تصير عجينة، تصير عجين خفيفة وحسب طريقتها. تجي اكو بيها هواي خلن طماطة وخلن فشي وما ادري شنو، بس احنا لا، على قد حالتنا يعني، على قد عشياتنا، احنا ما نحب هواي ناكل يعني، هيك شوية يعني اذا يظل بعد ما حد ياكل يندم. اي فانا سويت هاي شوي. احنا اكثر شي بنات نحب البيتزا، نحبها طبعا هاي قبل احكي، هاي هنا دهمج صغار، وهنا زوجي جايب بيتزا اللي هي شو يسمونها، هي صفيحة يسمونها سورية، لحم بعجين، فاحنا شو نسميها بيتزا. اي فهم هيك. بس حميتها كلش طيبة، خليت عليها جبن. بنات احنا اكثر شي من نحبها نكثر الجبن والعجينة فقط. هاي شو بس قدامكم، اكثر شي مكثرين الجبن عند قراص همه، وخليت من عتها. بس بنا شنو هالطعم، طبعا ذاك ابنه قاعد يمي ذب زيت الزيتون ذب الحشو وياكل بس الخبزة والجبن. هنا زادت عجينة هم عندنا، وعندي بس جبن، فاحنا شلون يعني هيك ناكل اكلاتنا يعني، نحبها ما نحب البيتزا عليها هواي. وبعدين سويت قعدت يم مرت اخويا وقمت اكل ونضحك. البنات يضحكن قلي شين صبري. اي فهاي هنا العشيات كلش طيبة، سهمنا وسهمكم الف عافية، وجربوها وادعولي والله العظيم ناجحة 100%، احسن ما تاكلنها عجينة لو مو طيبة. وشي اكيد الشاني، قلاص الشاني، اموت على الشاني وهي البيتزا والبيبسي. وهنا وصلنا لنهاية هذا الفيديو، لا تنسونا بالتعليقاتكم الحلوة واللايكاتكم خاطر يصعد هذا الفيديو، واحبكم هواي، وكتبوا لي بالتعليقات شنو انزلنا لكم بالفيديو الجاي. تمام يا بعد رواحتي. طبعا هاي هنا طاحت، بس صدق سنكرت من الضحك والعباس. سنكرت من الضحك من طاحت من عندي.